شو عم تسوي كبه مشوية؟ يا سلام، ريحتها بتغمر القلب. لك وينه ابن الأوادم اخوك عمر، وينه؟ يا اول سلم ايديني اللي كترتهم. اكل على قد المحبة اخي. الله يديم علينا الجمعة يا حق. امين يا رب العالمين. اي هم طاير على الأوبرا جول الثلج. اوه خلص سقسق وحاجتهم. خلونا شوفي هذا اللي عندك. عشان ما تقول ما ساعدتك. بايدي انا اشطر منك. منيح. هاي دبة مش هاي كلها كلها. شوفوا لي السقسقة. ايه ما شاء الله، يعني الشاي مع 7 نجوم. شو ايومي؟ هلا بعمل فواكه. ايهومي بده ياكل فواكه. صباح الثلج، شوفوا لي هالثلجات ما شاء الله، الله يبعث الخير. بس الجو يعني حلو، صار عنا ثلج. بالاول إلنا يومين 3 عنا ساقعة ما في ثلج، هلا بنزلت هالثلج صار الجو حلو كتير الحمد لله، دافي الجو. بس بخوف يعني الواحد يتزحلق. ان شاء الله على هالمناظر. رايحة لعند الماما مشان نبلش بالكبة. اليوم اكلتنا كبة مشوية بهالثلجات، طيبة كتير الكبة المشوية جنب هالثلجات ما شاء الله، الله يبعث الخير يا رب. ايوه وصلت لعند الماما. الله يسعد لي قلبكم يا رب. كيفكم؟ طمنوني عنكم. رجعت لكم بفضل الله تعالى في فيديو جديد، والفيديو اليوم غير شكل. ماما عازمتني أنا وحماتي على الكبة المشوية، الله يخلي لي إياها يا رب إلهي. كيفكم مع هالتلجات؟ والله نحن الحمد لله، وأخيرا نزلت عنا التلج. بالأول السقعة كتير باردة، بس التلج يعني دفى الجو شوي، بس كمان نحن أهون من غير مقاطعات، نحن مو كتير يعني هالتلج القوي عنا. وهون أول شي لازم نغلي هيك فنجان قهوة على رواق قبل ما نبلش بمساواة الكبة. وهون أنا ما شغلت النار دغري مشان ما تطف معي القهوة. وهيك صارت قهوتنا جاهزة. ومع كل فنجان قهوة عم يتعبى بحمد الله على هالنعمة الحلوة وعلى هاللمة اللي بتجمع القلوب قبل البيوت. يا رب تدوم المحبة وتبقى القهوة دائما سبب لدفى القلوب. يا رب احفظ أمي وبارك بعمرها وصحتها وامنحها راحة البال وطولة العمر، واجعل قلبها دائما مليان خير ومحبة، وخليها سبب للود وللمة العيلة، ولا تحرمني من وجودها يا رب، ولا تحرم حدا من أمه. وهون هلأ بلشنا بشرب فنجان القهوة، والماما سبقتني وفردت الفناجين تبعاتها تبعات الحصنة. شوفولي ما شاء الله، الله يهنيها فيهم يا رب. وهون أول شي قعدنا هيك نشرب هيك فنجان قهوة على رواق قبل ما نقوم نبلش بكبكبة الكبة. هلا هون أول شي بدنا ننعق البرغل. تحطي مي دافية ولا؟ لا عادية. هون كيلو اللحمة بدنا نقطعه مشان ينفرم معنا بالماكينة. بسم الله الرحمن الرحيم. وهالسكينة ما عم تساعد أبدا، مو حادة كتير. وهيك صارت عنا اللحمة ما شاء الله جاهزة. وهي البرغل، وهي البرغلات ما شاء الله لكم، وهي البصلة. بدنا نقطع بقلب البرغل شغلة بصلتين بس. بسم الله. هلا هون عنا كيليين البرغل، حطينا كيلو لحمة عجل، وبدنا لقلبه كمان بصلتين. وهون هلا بلشت بطحن الكبة. هون بعمل لها أول وجه. أنا بصراحة بالكبة المشوية بعمل لها 3 وجوه، بلاقيها أظرف، بتصير ما شاء الله مثل المرهة. وانتو اكتبوا لي بالتعليق كم وش بتساووها للكبة المشوية، وشين ولا 3؟ وهي ما شاء الله أول وش، ندعكها شوي قبل ما نساوي لها الوش الثاني. حطينا على ملح وفلفل وبابريكا بس، ما بتحتاج شي تاني. هلا بدي افرمها وش تاني. وهيك ما شاء الله الوش الثالث خلص معي. هلا بدنا نبلش بالكبكبة. بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله كان. السلام عليكم اختي الكبير، انا ابو عصام. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله مثل المرعى، اللهم صل على النبي. بسم الله. السلام عليكم. وهلأ بعد ما خلصت عندي دعك الكبة، عملتها هيك بشكل دوائر مشان أحطها بكذا كيس مشان ما تتنشف عندي الكبة. بحطها بأكياس بعناية مشان تضل طرية وما تنشف. هي الطريقة الصغيرة بس مهمة لتضل الكبة جاهزة ولذيذة. هلأ بدنا نبلش تتبيلة الشحمة. بسم الله الرحمن الرحيم. عنا هون كيلو شحمة. بسم الله ما شاء الله. مع الشحمة بنحط لها لحمة مسوفة. أمي هيك بتحب تحط مع الشحمة لحمة. وعنا هون بصلتين مفرومين ناعم. بسم الله الرحمن الرحيم. تقريبا شي معلقتين مية بندورة. ونحط دبس رمان، طبعا دبس الرمان حسب الرغبة. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا بنشوف قديش بدنا كمان. اعطينا امي ملح وفلفل. يمكن طلع ام عصام كذبه هاي واشاعه ملح. بسم الله. كمان ما بنكتر من دوق. طيب ليش ما عم وبنحط حمض الليمون. بعدين نص رجال الحاره صار عندهم علم بقصته وفلفل. وساكتين عليه بس لانه من وجهات حاره. انا ما بيهمني حدا غير نتبلها وبنشوف اذا بتحتاج شيء بنرد بنحط لها. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا في ناس ما بتحط مية بندورة، بس نحن بنحب بنحط لها، بتعطي لها هيك زكاوة اطيب بالكبة. وعنا هون رمانة بنحط لها كمان رمان. الله يسامحه شيخ الحاره. بس ما شاء الله شوفوا لي هاللون، منيحة والله لونها حلو. ايه لونها حلو صح. بدنا كمان للحشوة جوز. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي آخر شي بنحط جوز. وهي الحشوة ما شاء الله صارت جاهزة. وهي الماما مركزت لي الأجواء، الله يخلي لي إياها يا رب. هاي هون بدنا مي، وهي القالب، هذا أهم شي القالب الكبة. وهلا اختي بتكبكب لي اياها وانا برقها. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا حنبلش بالكبكبة. ما شاء الله. بسم الله. هاي الحشوة. بسم الله. هلا بنحط على الكيس مي مشان ما تلزق الكبة معنا. ياس طلع منيح، شكرا لك. بسم الله الرحمن الرحيم. نضغطه منيح مشان ما شاء الله ما يشقق. لا هيك بدنا نحط له مي كمان. وهون برجع بحط له مي مشان زبط له رسمته، لأنه من الكيس النايلو عم يطلع مطعوج. وهيك شوفوا لي إياه كيف طلع ما شاء الله، وكان القرص صار جاهز. وبنصح بهالقالب كتير عن جد، يعني كتير كتير وفر علينا بمساواة الكبة. جربنا الصحن وهي، بس هذا لقيته أنا أحسن شي، أحسن طريقة بهالقالب ما شاء الله. وكان بيطلع نفس الكبة اللي تسويها الله يرحمها ستة. ايه ستك على ايدها. ايه ما شاء الله على ايدها ستي ما بدها قالب، بيطلع نفس الموديل. احنا ساوينا بدون قالب بس ما بيطلع هيك بهالشكل هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني قياس واحد مساويتين. الكبة مو طيبة غير الواحد يرققها، طيبة رقيقة. هاي مرة طلعت سميكة ما طلعت طيبة. لا سبحان الله، لا المقلية ولا المشوية ما طيبة سميكة. خاصة المقلية. عم يرسم الكيس مشان هيك بحط له مي وبرد بعمل له هيك. عم يعلم الكيس لأنه وهلا بنخلص الكمية وبنرجع لكم. هاي ماما جهزت لنا القهوة، الله يسلم ايديكي. الله يسلمك. القعدة بدون قهوة ما بتحلى يا عيني. ها يا سلام شو هو. وهاي الكبة صارت جاهزة ما شاء الله، وكان خلصناهم. الله يعطينا العافية. ما شاء الله كان. هاي مؤيدي وأيهومتي قاعدين بالفان ناطريننا. شافوني. لسه ما أذن ظهرك ما؟ لا لسه شوي ثلج. هون في ثلج. ايه بابا هون شغلنا الصوبيا. شغلنا المنقل كمان. شغلوا المنقل؟ ايه شغلنا المنقل. هلا عم يأذن المغرب. تأخر شوي صار يتأخر. هاي الكبة عم تنزل مطر مغطية. بسم الله. شو عم تلعب بالثلج أيهومة؟ ماما طلعت ايدي. طلعت ايدها؟ واو فرجيني مؤيدي. يا عيني جايين ناكل كبة بهالثلجات، شو رأيك يا مؤيد؟ ناكل بوزة. بدك تاكل بوزة؟ شو ثلج؟ بوزة ولا بالوزة؟ بوزة. بالوزة؟ ماما شفت، ماما شفت شوي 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 بالفيديو. ايوه على مهلك ايهومة. ايه ما شاء الله ماشي النهر. حاجة تبلبل حالك بالثلج. يا عيني هي الدنيا كلها بيضة ما شاء الله. كان مبسوط؟ مبسوط. ايه مبسوط. اسمعوا، اسمعوا صوت المطر. هلا بساوي لكم رجل ثلج. قوية المطر، الله يبعث الخير. هاي البابا مجهز لنا النار. ايه عم تضحي. ايه ما شاء الله كان. شو ايهومي؟ أبو خالد راح يجيب كمالة الكبة. شو ايهومي؟ مروق بالثلج؟ يا سلام ترجع. مروق بالثلج، يلا روح العب معه بالثلج. بس على مهلك، اصحك توقع، على مهلك. عندي لانه عندي شال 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 حط له شال الثلج. مجهز لنا النار ابي، الله يعطيه العافية. والله. شو حامل الصينيتين ابو خالد؟ الله يعطيك العافية. يا عيني وهي مؤيدة وأيهما ساووا رجل الثلج. شو ساوي؟ يلا خدوا حطوا له ايده، كل واحد يحمل وحده. يا أكل مو هيك ايديه بدكم تحطوها. هيك انا حطيت هون. هون ايد هون وايد هون. ليفوا. يا عيني. يلا حط له الطاقية، ليك طاقيتك. حط له الطاقية لشو؟ ماما طلعت ما ضبط. يعني شو هالرجل الثلج؟ دني معاق. جيبوا له جزر، جزر. بدك تجيب له جزرة؟ استنوا لظبط لكم اياه دقيقة. وهي النهاية. رجل الثلج، يا عيني على رجل الثلج. يلا وقف أيهومة ناخد صورة. طلع فيني، طلع فيني أيهم. 1 2 3. أيهومة طاير على برجل الثلج. حطيت تمي يا شو حلو يا وصارت هيك تمي ice. صارت تمك ice يا عيني. يا شو حلو يا حا هاشتو. جهزت النار. كله جمر. لا. يا عيني ما شاء الله كان. ما شاء الله، بسم الله. بلشنا. حدا بيعزم حدا بالثلج يا ابو خالد. شايفة؟ بسم الله الرحمن بدنا ناكل كبة، شو بدنا نعمل؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أنا بدي آكل كبة. بده يبرد، بده يحترق، بده يتشتش بهالمطر، يصير مبلل. بسم الله. ايه ما شاء الله. يا لطيف. ايه ما شاء الله. نجرب واحد. اللي بالنص بيستوي أسرع. أسرع شيء على طول النص، سبحان الله بتبقى النار أقوى شيء. شعلت النار. شايف الدهن بلش يشرشر. يا رب. منيح طفت دغري. هاي الماما هون عملت لي كاسة، يعطيه العافية. مي سخنة. ايه عبيناها مي دافية وجبناها معنا. هي كانت سخنة بس صارت دافية ما شاء الله من الثلج. شو بلشت السقسقة أبو خالد؟ بلشت، ها يا رب. يلا ها. يا ما شاء الله. لا لا الثانية. ايه تأمر هاد، شايفين اللي بالنص هلا ببلشوا يتأمروا. نقلبهم حاجتهم. اوه خلص سقسقوا حاجتهم. ولدعوا. يلا. هذول شوفي هذا اللي عندك. تمام. هيك كله تسقسقوي. هذول خلص. عشان ما تقول ما ساعدتك. بإيدي أنا أشطر منك. منيح والله. رايت أيهما أنا أشطر منك. تمام. خالد الله بلش. أهم شيء رجل الثلج تبع مؤيدة وأيهومة. أيمن. ايه تمام. ها. ايه يا عيني. يا رب. شغل له اياها ابو خالد، انا مو فاضية عم باكل. السقسقة والنغدة سخنة والله، سخنة كتير. بس شوي. سخنة. بس بس شوي. لا انا بدي شو حلو هناك. هنيك هنيك. بعد. شو جايب لكم جدو؟ تعال تعال هون. يا عيني تعال شوف جدو. لا لا. اوه ايهم كمان مشغل، مين شغل له؟ فرجيني فرجيني ايهومة. تاخذ مؤيد. روح مؤيد لهنيك خدها. على العتبة. بخاف مؤيد. ما بده ما بده. لك لفوق ايهم، ارفع ايدك لفوق. ها شوف اجى لعندك بابا، اجى لعندك. تعال تعال ايهومة. ايهومة روح مع جدو، روح مع جدو. تعال هون على الرجل الابيض. ها استنى اسخن لك اياهم. واو. بعد بعد هيك بعد. من غير شيء بخاف. شغل لك اياها من هون من هون من هون بخاف. شغلها من عند. يلا شغلوا ما يتصل. يلا شغل شغل، حط عند ايده الثانية. ايه عد لنشوف. خلص. ايه الرجل الثلجي. يا عيني على الكبة. حطيت وجبة ثانية. الله يعطيك العافية. وجبة ثانية. خلصوا هدول. شلون؟ خلصوا، إذا بدكم هلا شوي ثاني مسخن لكم اياهم بتاكلوا دغري. عيني على الصوبيا. هاي هاي الماما جهزت البطاطا. تعال ليك الكبة. لا هي تبعي. اوه ما شاء الله. هاي دبة مش هاي كلها كلها. ما بيسترجي حدا يقرب عليه، كل حادث حديث ما هي الريحة اللي عم تطلع من المطبخ. اوه ما شاء الله. ساحتي هذه. عيني على البس على السقسقة. عم يستنونا. يلا قطعناهم يا ابو خالد. قديش بدكم تستنوا شوي؟ اكلوا الصينية وبدهم كمان. ما شاء الله صح. بدنا نلحق لهم. يلا قديش بدكم تستنوا شوي؟ كنا سخناهم رجعوا بياكلوا فرد مرة. إيه ما شاء الله. شوفوا لي السقسقة. ايه ما شاء الله. الله يعطيك العافية. آخر وجبة. نحن عم نشرب شاي. صح والله. عم باكل. صحة. هلا بلشنا أكل. شي طيب. إن شاء الله ألف صحة. آمين. الله يعطينا العافية. آمين. عمل مي وصار مي، وبعدين هيك البطاطا اللي تجي بالمي. ماما ماما، آخر واحدة حيجي عندي رجل أحمر، وآخر واحدة حبجي عنده. okay، هاي الرجل الأحمر قاعد. فرجيني مؤيدة. أنا بحط شحمة ودهنة ولحمة. لا أنا حطيت شحمة ولحمة. يا عيني والله بدها بعد هالأكلة كاسة شاي. كاسة شاي سخنة. ما شاء الله. إن شاء الله ألف صحة وهنا. هو ليش أبو خالد قال بلشوا؟ عشان ما يسخنها، ما برا برد بتبرد. طبعا بس تسخن هيك اطيب تازه. هيك اطيب. عيني. نساوي كبه، ناكل كبه اليوم مشويه، عملها ثاني يوم بقليها بالسمنه العربي. هلا تسخين بتسخنيها بالسمنه. السمنه العربي هيك بقلبها ثاني يوم وبيعملها سندويشه. يعني الشاي مع 7 نجوم. شو أيومي؟ ماما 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 أنا بحبك. وأنا بحبك. حلوين بالشتاء هدول. أهلا قال هلا بعمل فواكه. أيهومي بده ياكل فواكه. شو عم تساوي؟ بعد هيك، بعد هيك. ايوه هيك هيك بعد. ايوه. هلا بعمل فواكه. شوفوني ما أيهومي حط هنيك البردقانة مشان تطلع ريحتها. ضيفنا أنا وتيتا. ضيف تيتا وتيتا. قوم ضيفهم. أنا ما بدي صحتين. قوم ضيفهم. ماما أيهومي ما عم يبين، عامل مطاطا ما عم يبين وشه. رجعي صبي. رجع صبي. يلا تعالي ندخل. يلا ضيفهم. ايوه من هون بتقدر تحملها؟ والله ثقيلة عليك الكتاتة. يسلموا. مؤيدة مؤيدة. شو رأيك إيدك سيمو إيدك جلك كالي تيني بوسا. بنت عمو بتحب القهوة حلوة. بسم الله. وهون هلأ عند مرت عمو، الله يخلي لنا إياها يا رب. وقت اللي وصلناها على البيت قال فوتوا كملوا سهرتكم عندي واشربوا معي هيك فنجان قهوة. الله يخلي لنا إياها يا رب. الجو كله مليان ريحة القهوة والدفا ولمة حلوة. يا رب احفظ حماتي ويديمها فوق راسنا يا رب، ويخلي بيتها دائما عامر بالفرح والمحبة، واجعل كل أيامها مليانة سعادة وراحة بال يا رب. وهون نحن عم نشرب القهوة بحس الدفا والمحبة حوالينا. يا رب تدوم هاللمة الحلوة وتبقى كل لحظات مليانة فرح ومحبة يا رب. وهون بعد ما رجعنا على البيت الماما عملت لي السكبة، الله يخلي لي إياها يا رب. بصير ما أرجع وما تكون عطيتني سكبة. وبس هيك كان الفيديو، بتمنى يكون نال إعجابكم. لا تنسوني من اللايك والاشتراك وتعليق حلو هيك مثل قلوبكم. ربي يسعد لي قلبكم وتصبحوا على ألف خير.